Asema Doral Taïf, je suis la vice-présidente de l'association CMCC, qui est le Carrefour méditerranéen des coachs certifiés. Donc, c'est une association qui a été lancée en juin 2015. L'idée de cette association, c'est s'occuper du métier du coaching. Aujourd'hui, le métier de coaching ماهوش معروف برشا في تونس malheureusement وفما برشا دخلاء. Donc l'idée نتاع l'association هذيا أكثر حاجة هي تتلهي بالميتي هذا وتحاول باش تقنو وتحاول باش تعطيه لا فالور نتاعو وتصحح المعلومات المغلوطة اللي عند الناس الكل على الميتي هذايا. Donc اليوم جينا لهنا entre autres معناتها pour parler du partenariat اللي مع TPM, la société qui organise le salon de l'entrepreneuriat. Donc صارت اتفاقية بين الجمعية نتاعنا ولا société TPM. الهدف نتاعها هو يكون فما un coaching pour les jeunes entrepreneurs, un accompagnement tout au long du salon. Donc كانت لنا أول تجربة عمناول معناتها في السالون نتاع 2016. كانت تجربة باهية معناتها الناس الكل فرحوا بها وكل. السنة عاودنا جددنا التجربة هذيا أما حسنا برشا وباش نحسنوا برشا إن شاء الله dans le sens où il y aura des coachings قبل السالون. عملنا des coachings في وسط السالون وصار بعد معناتها le concours نتاع ستارت اب awards. دونك سنة باش تكون فما خدمة من قبل جمعة قبل معناتها جمعة قبل مع لي جون. اما الخدمة نتاعنا احنا باش تكون شهرين قبل وان شاء الله نكونوا معناتها نعطيو الإضافة الباهية للي جون هذوما. الكوتشينغ هو سهل برشا معناتها مرافقة انسان باش يحقق الهدف نتاعو. accompagner quelqu'un pour atteindre un objectif. البروسيسوس هذا يسير على 4 مراحل. المرحلة الأولى هي معرفة الإنسان السيتواسيون اكتويل نتاعو يفهم روحو السيتواسيون اللي هو فيها. il se projette dans un avenir شنو يحب يعمل par la suite. يحط الأهداف نتاعو هدف معناتها يكون فيه دي كريتير وكل شيء وبعد يحضر une stratégie et un plan d'action. دونك المرافقة هذه الكل تصير على شهرين ونص معناتها disons une dizaine de séances. فوالا دونك هذا هو الكوتشينغ في حاجه سهله بسيطه جدا. من الاول يوغا معناتها دي دوسي باش يجيونا دي دوسي ديجا باش نشوفوا لابروش نتاع كل واحد كيفاش قدم الدوسي نتاعو. ومن بعد يوغا دي اتوليي durant à peu près 3 jours باش يكونوا فيهم معناتها ان اكومبانيومون 1 تو 1 مع لي جون هذوما. يوغا بليزيور كوتش. احنا جمعيه اليوم فيها اكثر من 50 كوتش سيرتيفيي معناتها جو بريسيز بيان اون اي توس سيرتيفيي. دونك باش يتبعوهم فك النهارين هذوك ça va être اكثر منه du coaching d'équipe que de coaching individuel على خاطر يوغا des ateliers, il y aura aussi de la formation. دونك هذا باش نكونوا احنا معناتها الهدف نتاعنا لو جور جي نهار لو كونكور ان شاء الله يكونوا حاضرين سور لو بلان تاع البريزونطاسيون تاع السبيتش نتاعهم و la connaissance de soi et mettre en valeur tout ce qui est ressources en eux pour justement pouvoir gagner le concours. الفكرة المغلوطة اللي قاعدة تصير اللي ديما نحطوا بارتناريا معناتها entrepreneuriat plutôt مع كوتشينغ. داكوغ هو ماهوش ما يصيرش هكاكا. او فيت اليوم لو كوتشينغ ما يصيرش على مده قصيره وانا معناتها نشاطرك الراي هوني اللي دو توت مانيير اللي باش نعملوه احنا هذيك سي اون بارتي صغيره على خاطر بعد الصالون il y aura un autre travail beaucoup plus profond et beaucoup plus riche pour les jeunes. حاجه اللي صارت عمناول بعد الصالون خدينا une quinzaine de jeunes وتبعناهم mais d'une façon beaucoup plus profonde et un vrai coaching. D'accord. الحاجه اللي ان شاء الله باش تصير بعد الصالون سي كو اليوم باش ناخذوا ان افون قبل الصالون باش نعطيوهم لي زوتي باش نعملوا لهم اون سورت d'atelier coaching, connaissance de soi et la gestion de stress برشا حاجات هكاكا. من بعد الكونكور ان شاء الله باش ناخذوا لي جون هذوكم بون اللي ربحوا هذوكم سايي معناتها لو شومان نتاعهم اللي تراسي ان شاء الله ربي يوفقهم. مي باش يقعدوا الجماعه اللي ما نجحوش في وهذوكم يظهرلي احنا السيبل نتاعنا اكثر الناس اللي ما خلطتش باش تاخذ ان بري ولا ما خلطتش باش تاخذ لو فينانسمون pour les projets نتاعهم. Donc ce qu'on va faire c'est accompagner ces jeunes là d'une façon beaucoup plus profonde. Je ne parle pas de tout ce qui est business plan ou il y a des experts qui vont le faire. احنا عندنا في l'association نتاعنا شكون نجم يعملوا. Mais on se focalise أكثر
على tout ce qui est coaching et soft skills et développement personnel في الحكايه اللي باش نتبعوا فيها les jeunes هذوما. tout ce qui est business plan ou tout ce qui est معناتها les techniques هذوكم ينجموا برشا ناس اخرين ما همش كوتش ينجموا يتبعوهم فيهم. وفما فرق هوني بين coaching au développement personnel. Développement personnel, ça peut être des actions, نقول لك yoga du rire, نقول لك معناتها برشا حاجات sur un laps de temps صغير ويحسن une qualité, un soft skills في الإنسان هذاك معناتها l'estime de soi, la gestion de stress, etc. Le coaching c'est différent. Le coaching c'est beaucoup plus pragmatique, c'est beaucoup plus profond. Dans le sens où on travaille sur un objectif bien déterminé et on va jusqu'à la fin du process. معناتها كي نقول لك انا 12 séances ولا 10 séances, c'est un travail colossal sur la personne et sur son objectif éventuellement. Donc l'amalgame بين développement personnel et coaching فما فرق déjà. وهنايا اللي شكون تتوجه الستارت ابر اللي شكون يتوجه يتوجه لان كوتش سيرتيفيي. اليوم فما دي زيكول اللي احنا جايين منهم entre autres معناتها لا haute école de coaching اللي هي اليوم معناتها تكون في des coachs certifiés. On est maintenant on représente une école française de coaching. Le diplôme il est reconnu sur le plan européen. معناتها ministère de la formation professionnelle français reconnaît le diplôme. Donc اليوم il y a des formateurs qui sont habilités à le faire. Malheureusement اللي قاعدين نشوفوا فيه ماهوش هذا. ناس تقرا 3-4 ايام وتجي تقول لك انا كوتش. معناتها اليوم il faut faire très attention لشكون الكوتش. Aujourd'hui انسان باش يمشي ياخذ كوتش يقول وريني السيرتيفيكاسيون نتاعك. جو في او دولا دو سا شكون لو سوبرفيزور نتاعك. يا اون سوبرفيزيون اليوم كيف ناخذ كوتش شكون اللي قراه ولا شكون اللي لو سوبرفيز. يا توت ان معناتها توت ان ريزو de coach certifiés et اليوم on peut leur faire confiance. فما amalgame كبير بين coach entrepreneur. Quand je dis coach entrepreneur معناتها يحضروا باش يعمل l'étude de marché نتاعو البزنس بلان نتاعو يحضروا techniquement sur معناتها la gestion de projet. وفما le coaching اخر اللي هو يتلهي بالانسان باللي كاباسيتي تاع الانسان هذاك باش يوريه لوبجيكتيف نتاعو باش يوريه فين يحب يخلط. على خاطر اليوم زاد فما حاجه معناتها مالوغوزمون نحبوا الناس الكل يوليو انتربرونور. مش الناس الكل ينجموا يكونوا انتربرونور. معناتها يا دي كاليتي في الانسان اللي يخليوه ولا يوهلوه يعطيوه معناتها الفرصه باش يولي هو انتربرونور. دونك اليوم avec un coach professionnel certifié ينجم يتبعوا في البروسيس هذا باش يعرف روحه هو اول حاجه اسكو لو ميتيي دونتربرونور لوي كونفيان او با. خاطر ماهوش سي با اون باغيت ماجيك. Pas vraiment, je dirais pas ça. Non, c'est pas du profiling, mais خليه هو يخدم على روحه باش يعرف هو شنو هما القيم نتاعو لي فالور نتاعو لي ليميت نتاعو en tant que personne شنو يحب يخلط معناتها اكثر منه. Non, c'est pas du profiling, on fait pas de conseils, on fait pas de معناتها de consulting ولا du profiling في الخدمه نتاعنا. احنا c'est plus de l'accompagnement. كيما انسان ماشي في ثنيه والكوتش يشعل له الضوء باش يختار الثنيه الباهيه اللي هو سي سامبل معناتها سي تو سامبل اي سي كوم سا. معناتها لو كوتش il est là pour accompagner pour éclairer le chemin du jeune ou du futur entrepreneur.